السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحب بكم. هقدم موضوع بعنوان الطيور على أشكالها تقع. خالد منتصر يدافع عن إبراهيم عيسى. خرج علينا الكاتب المعروف خالد منتصر مدافعا عن إبراهيم عيسى اللي شكك في ثوابت الدين الإسلامي وسخر من الله عز وجل وكذب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال خالد منتصر أن ما يتعرض له صديقه إبراهيم عيسى من حمل التكفير واغتيال معنوي ممنهجة وتحريض على إيقافه ونفيه، لأنه بيفكر في التراث الإسلامي بطريقة مختلفة. وقصد خالد منتصر أن الهجوم على إبراهيم عيسى يدل على الهشاشة الفكرية للتيار الإسلامي. وقال خالد منتصر أن ما يفعله إبراهيم عيسى في كتبه أو في برامجه من جهد لم تنجح في فعله مؤسسات وهيئات. لقد تصدى إبراهيم عيسى للمعركة الفكرية وحيدا عاري الصدر دون أن يكون لديه أي دروع، لا يملك إلا قلمه وعقله وفكره. ويتساءل خالد منتصر هم ليه بيكرهوا إبراهيم عيسى؟ ويجيب خالد منتصر على هذا السؤال بقوله إنهم يكرهون إبراهيم عيسى لأنه بيفكر، والأخطر من كده إنه بيحرض على التفكير. وأنا عايز أقول هنا إن الطيور على أشكالها تقع. هذه هي العلمانية اللي اتكلمت عنها في فيديو سابق. هي دي أفكار العلمانيين الذين يشككون في وجود الله سبحانه وتعالى ويكذبون الأنبياء. والدليل على كده تكذيب إبراهيم عيسى للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال أن رحلة الإسراء والمعراج مؤلفة، بمعنى أن النبي محمد كذب عندما حكى ما حدث له في قصة الإسراء والمعراج. والسؤال دلوقتي كيف يكذب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مرسل من عند الله عز وجل؟ وما هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. قصة الإسراء والمعراج ذكرت في القرآن الكريم، وإحنا كمسلمين بنؤمن بأن القرآن الكريم جاء من عند الله عن طريق الوحي. هل يجب أن نكذب القرآن؟ لقد عاد إبراهيم عيسى وغيره من الإعلاميين بنا إلى عصر الجاهلية، الذين شككوا في نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ووصفوه بالجنون والكذب، وقالوا عنه أنه شاعر ومجنون. وقال الله له إنك لعلى خلق عظيم. إنني هنا أحذر من أفكار إبراهيم عيسى ومن هم على شاكلته. وفي الختام عايز أقول ما قاله الله عز وجل: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد.
لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.